السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم حبابي حباباتي معايا في قناة حيل وأفكار سلمى، trucs, astuces et idées de سلمى. عودة إن شاء الله بعد غياب طويل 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 جدا، نعم غياب طويل. على هذا قررت يا احبائي باش ندير لكم هذا الفيديو. جاوني بزاف تعليقات من عند اخوات، من عند متتبعاتي في التعليقات اللي سقساو عليا. ايضا كاين بزاف اخوات اللي اتصلوا بيا في الهاتف باش يطمنوا عليا. اسئلة مثل: سلمى هل حملتي؟ سلمى هل ولدتي؟ سلمى هل شفيتي؟ سلمى علاه ما راكيش تباني؟ سلمى علاش ما كيش تحطي لنا فيديوهات؟ على هذا قررت باش نقول لكم هذه المدة اللي غبت فيها واش كان صاري وعلى ما كنتش نحط الفيديوهات، est-ce que حملت، est-ce que لا. يعني الفيديو هذا ان شاء الله حيكون الفيديو ان شاء الله الماجي، ماشي هذا، حيكون فيه بزاف ان شاء الله اجوبه على اسئلة تاعكم. ومن هذا المنبر je profite باش نقول لكم صحة عيدكم، وان شاء الله ينعاد علينا بالصحة والهنا والعقوبة العام الماجي ان شاء الله. ان شاء الله كل عام وكل سنة وانتم مجمولين مع كل العائلة، وان شاء الله تكونوا جوزتوا رمضان بخير وعلى خير، وينعاد علينا كيف كيف بالصحة والهنا ان شاء الله. voilà، كما قلت لكم يا البنات، هذه هي. جوز فترة ماشي مليحة، جوز فترة شوفوا، جوز فترة سلبية، en même temps هذيك كيفاش نقولوا، هذيك السلبية عطات اجابه، عطات ايجابيه، فهمتوني؟ جوز فترة ماشي مليحه، en même temps هذيك الفترة تعلمت عفايس وعطاتني سلبية هكذا. هاد الحاجات وشنو هما؟ مانيش حابة ندخل فيهم بزاف العمقات، ومانيش حابة نولي للور نتفكر بزاف عفايس، parce que عملت مده باش نسيت، يعني صح عملت مده باش نسيت، ومانيش حابة نعاود نتعمق. يعني نقول لكم سطحيا، واذا امكن ان شاء الله نقدر بالك نتعمق شوية معاكم في الفيديو الماجي ان شاء الله. Donc واش صرالي فترة بعد ما شفيت تماما من القنوات، وعلى بالكم وحطيت لكم الوصفات، وعلى بالكم كامل واش استعملت. بعد ما شفيت تماما والحمد لله بقدرة الله تعالى وبإذن الله تعالى، نشكر ربي ليلا ونهارا أني شفيت تماما من انسداد قنوات فالوب. على هذا قل كل اخت معانا في القناة وكل انسانه ما تفقديش الامل، كيما قلت لكم كل يوم ما تفقدوش الامل، ما دام الله تعالى في السماء والعبد في الارض، يعني باذن الله تعالى حيكون، سيكون، سوف يكون. هكذا البنات، شدوا في ربي، وكما يقول لكم ديروا ثقة كبيرة في ربي وما تفقدوش الأمل، وشوية دعاء وشوية صلاة وشوية صدقة سرا وقراءة سورة البقرة وسببي واسعاي، ان شاء الله باذن الله تعالى تكون نتيجة باذن الله. كما قلت بزاف اخوات، وكاين بزاف اخوات معنا هنا في القناة الحمد لله شفاو، بصح مازال ربي ما رزقهمش. كيما كاين بزاف اخوات معنا هنا في القناة شفاو وحملوا وزيدوا وجابوا لنا bébé، والحمد لله يا رب، الحمد لله، العقوبة ليكم كاملين. فقط قلت لكم الصبر ثم الصبر ثم الصبر. jamais تقولوا انا ربي ماهوش حيرزقني، و jamais تقولوا انا مانيش حنكون ام، و jamais تقولوا و jamais تقولوا و jamais تقولوا. ما تفشلوش وما تفقدوش الامل، وديروا ثقة في ربي، راحوا تشوفوا عجائب الله تعالى. ربي راه يمتحن في الصبر تاعكم، كيما قلتها لكم كل يوم، ربي راه يمتحن في الصبر تاعكم، والصبر تاعكم يعني حيكون عنده نتيجة بإذن الله. نعاود نقولوا الموضوع تاعنا. قلت لكم يا البنات غبت مدة، وهذيك المدة كانوا صراولي بزاف فيهم حاجات ماشي ملاح، كان فيهم بزاف تعب، كان فيهم بزاف مشاكل بالنسبة ليا، ماشي يعني مع الأهل أو مع الزوج، أو مشاكل مع نفسي. مشاكل مع نفسي، ماشي مرتاحة، يعني malgré que في البيت تاعي مع اهلي ما عندي حتى مشاكل، الحمد لله، النعمة لله، عايشة عادي مع اولادي، مع الزوج، مع عائلتي، ما كاش حتى مشاكل كيما اي عائله، الحمد لله. كاين مشاكل هكذا خفاف، ما كاش كيما يقول لك couple، ما كاش زوجين ما يصراوش بيناتهم مشاكل. مشاكل حلوهم هكا تبدا بيناتنا، هذه هي. mais انا مع نفسي حاجة واحدة اخرى، انا ما كنتش كيفاش يقولوا، ما كنتش متفقه مع نفسي، ما نحش براحة نفسية مع نفسي، ما نحش، كانوا عندي تشتت في المخ، كان عندي بزاف عفايس les derniers temps، وليت ما نحسش روحي مليحه، وليت صراو حاجات، صراو حاجات وصراو حاجات. ان شاء الله هاد الحاجات باذن الله تعالى حتعرفوهم مع الوقت، وراح نعمل لكم فيديو ان شاء الله وراح تعرفوا وحتزيدوا تتعلموا. كما يقول لك كل حاجة نتعلموا منها، وهاد الحاجة بالك نتوما تاني تفيدكم بالنسبة للحمل تاعكم، بالنسبة للشفاء تاعكم، بالنسبة للتعطيل الحمل هذا. هاد الشيء ان شاء الله باذن الله تعالى راح يفيدكم، وبالك تاني راح يشفيكم. بالك واش كان صاري لي انا بالك راه صاري لكم، ما ماشي كاملين، بالك وحده فيكم، اثنين، ثلاثة، يعني بالك 30%، 50%، واش كان صاري لي انا كان صاري لكم، والحمد لله، الحمد لله شفيت، تعافيت، الحمد لله تعافيت هذيك المدة. الان ما على باليش، mais لازم كما يقول لك لا لا، الحمد لله يعني شفيت، mais لازم كما يقول لك المداومة والمتابعة المستمرة والى اخره. كاين بزاف عفايس ان شاء الله. ان شاء الله يا البنات تبعوني ان شاء الله وتبعوا الفيديو ان شاء الله اللي جاي، راكو راح تعرفوا ان شاء الله باذن الله تعالى. اذا يا البنات ولا راكو حابين تعرفوا وراكو حابين اجابه على الاسئلة نتاعكم، نقول لكم خلوا لي في التعليقات واش راكو حابين تعرفوا عليا، وشنو هي الاسئلة تاعكم، ولا راكو حابين تعرفوا القصة تاعي يعني سطحيا، او راكو حابين نتعمقوا شوية نتشبكوا هكذايا. قولوا لي كامل واش راكو حابين تعرفوا، وان شاء الله راح ندير لكم فيديو اخر فيه شرح اكثر ومبسط اكثر. نقول لكم وين حملت، نقول لكم ولا شفيت، نقول لكم واش جرالي في هاد المدة هذه الطويلة طويلة طويله. نحكي لكم يعني كل شيء. وبالنسبة للمتبعات تاعي، المتتبعات، نقول لكم نشكركم بزاف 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 اللي تقلقتوا عليا، ونقول لكم انا بخير وعلى خير والحمد لله، وراني نهضر معاكم، لو كان مانيش مليحة ما رانيش نهضر معاكم دوكا. donc voilà، eh ben البنات هذه هي، خلوا لي تعليقات وتفاعلوا مع الفيديو باش المرة الماجيه ان شاء الله راني نعمل لكم فيديو ان شاء الله اللي راح يفيدكم بزاف بزاف. الى اللقاء البنات، الى فيديو اخر ان شاء الله.